جيو هنايا عند هميزات عادل، ها انتم مرحبا بكم. السلام عليكم، مرحبا بكم. الموقع ديال هميزات عادل في الطريق الساحلية هي هذه، الرومبا هي هذه، المول هو هذا. مرحبا بكم عند هميزات عادل. دار ناجيه هذه، هذه الرومبا اللي تيطلع من الدار الساحلية، اللي جاي من سلام من القنيطره هي هذه. مرحبا بكم. الرومبا الدور على اليسار هما هذا، اللي جاي من تماره هرهوره كازا محمديه هي هذه الرومبا. غتطلع على اليمين غادي تلقى دار الناجي، غتطلع على نيشان غتلقى الرومبا ديال. طلعنا دابا من دار الناجي، الرومبا اللي حدا المول هي هذيك الاولى، هذه هي الرومبا الثانية اللي تتواجد فيها مطعم انس اللي غني على التعريف. هذه هي المدرسة ديال الابتدائية ديال مدرسه محمد الغازي هي هذه. مرحبا بكم. الرومبا الثالثة على التوالي ديال المنال هي هذه، غنوصلوا لها حتى هي ونعطيكم localisation. مرحبا بكم عند هذه الرومبا اللي تتواجد تحت المنال، المنال هي هذه. مرحبا بكم. غدور على اليمين كاين الدائرة 15، كاين سوق المداجي، تماك فين تتواجد ميزات عادل. ومرحبا بكم اللي جاي من تماره من حي الرياض هي هذه العطا، تدور على اليمين ديالك تلقى الدائرة 15، تلقى سوق المداجي. جيو مرحبا بكم عند ميزات عادل. من رومبة المنال، رومبة المنال هي هذيك الدائرة 15 هي هذيك، ابو ابراهيم هو هذا. مرحبا بكم عند ميزات عادل هنا. مرحبا بكم عند ميزات عادل. ملي تمشيو تلقاو الاشهارات ديال ميزات عادل مدينة الرباط هنايا، وتندخلوا من هنايا على يدك اليمين. نجيو هنايا عند ميزات عادل، ها انتم مرحبا بكم. دابا العنوان راه عرفتوه. ومرحبا بكم عند ميزات عادل من اي مدينة واي محومه، من طنجه حتى للقويره بارخص اثمنه من المغرب، تستافدوا كلشي ب5 دراهم. وعاش الملك، وشعارنا ديما كلشي ب5 دراهم.